السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. احنا مش بنلف حواليها، هي شيء مقدس. احنا بنلف حواليها عشان نعكس، علشان خاطر نشوف الايه. نطلع بنخرج نتفسح نقعد بس ما تشبههاش بواحد بيقول لكن انا مش هنكمل عمره او هنكمل لا، هو التشبيه بدايه لما طلع ان هم بيلفوا حوالين الحديقه زي الكعبه، كنا بنتريق على اللي بيلف حواليها. لا ما ينفعش بتجيب سلسله ولكن الكعبة. هو قدسيه الامر. احنا عندنا في مصر هنا ما نعرفش قدسيه الامور. واحنا عندنا اي حاجه هنا في مصر سهله. لو لا، ما بتهزر ينفعش في الدين عادي، لو بتهزر في لا غير الهزار الدين مش في عادي. الدين طبعا. تمام. فهو كده اي هزار ما ينفعش انك انت تخوض وتلعب في الدين. انت هتسال يوم القيامه وربنا طب هيقول انت لك انت بتستفاد بتخوض حاجه ليه. لما بتلف كده؟ بتستفاد حاجه؟ ما بستفادش. لا، بس هو الاستفاده بس ان انا ايه، بنزل عند الحديقه اتمشى، بشوف صحابي، بقعد على كافيه، بفك عن نفسي شويه. برضه لما تطلع تقعد على الكورنيش، هو في الاخر ده كله تسليه. ايه القصه في لفه عن الحديقه؟ القصه في لفه عند الحديقه انا ما اعرفش بدايتها ايه. بس هي القصه في لفه الحديقه ان يعني ايه، انا نازل عند الحديقه. طب انت بتلف عند الحديقه برضو كده ولا ايه؟ مفيش شاب ما بيلفش عند الحديقه، بس يعني بس انت شبهتها بالكعبه زي ما هم بيشبهوها بالكعبه؟ انا ما شبهتهاش بالكعبه الصراحه. طب تقول لهم ايه بقى؟ لا، الناس اللي بتشبهها بالكعبه، اولا احنا الحمد لله مسلمين. انا نازل عند الحديقه اللي هو من الاخر يعني بنشوف بنات، بنشوف صحابنا. انت تمشي خلاصه يعني. ما هو البنات لما نزلوش الرجاله مش هينزلوا. ما انا عايز اقول لك على حاجه. انا